السلام عليكم. في هاد الحصة هادي غادي نهضروا على تقديم أو مقدمة على الإكسل للناس اللي هما يا مبتدئين، ونفهموا وفي نفس الوقت التساؤل تاع بعض الإخوان اللي سولونا واش يمكن لهم يخدموا في 2007 ولا يخدموا على 2010 وما هي التغيرات اللي وقعت بطبيعة الحال بصفة عامة. إلا شدينا 2007 الانترفاس الواجهة نتاع 2007 و 2010 فإلا فتحناه تيبان لينا بحال كيف كيف. بطبيعة الحال كانت هناك بعض الإضافات البسيطة، ولكن الشيء الوحيد اللي هو تيبان لينا هو تغيير جذري، ماشي جذري ولكن كان، وهو هاد فيشي. بطبيعة الحال هاد ليكون فيشي هادي كانت في 2003 وكانت تسهل علينا بالنسبه للناس اللي تيحلوا سميتو تيبان لهم فيشي تيمشيو من تما كيحلوا الملفات ديالهم ولا لعلو تجيهم سهله. بالعكس من داروا 2007 مايكروسوفت اوفيس حيداتو وبدلاتو وحطات فيه ليكون مايكروسوفت، واحد الدويوره نتاع مايكروسوفت وما بيناش لاش تحتاج. فالانسان اللي هو مبتدئ مي تيحل ما تعرفش فين هي داك فيشي فين ولات، كان خصو حتى يكليكي عليها عاد تيديروا ليه لو منيو عاد تيقلب على فيشي كيفاش يحلو، ولي زوبسيون حتى هما تيكونوا مخبيين نتاعو. بالعكس دابا يا رجعوا ليها، فهنايا هنا فين كاين لو شونجمون، هنا فيشي تتكليكي عليها وهي كانت تعوضات في 2007 هنايا، وتتمشي هنايا لي زوبسيون. داكور لي زوبسيون من هنا تدخل الوغ كو في 2007 فبطبيعه الحال هذيك ليكون ولات بواحد الدويوره نتاع مايكروسوفت. اذا هذا اجماليا بطبيعه الحال كانت هناك اضافات فيما يخص اضافه بعض الالوان، كيفاش نلعبوا على الالوان، كاين هناك بعض الاشياء اللي تضافت. وهناك كذلك ولا لي دوكيومون نزيدوا لي زيكستونسيون باش نسجلوهم، كانت بعض الاضافات ومن اهمها وهي البي دي اف اللي ما كانش في 2007. كان خصك حتى تضيف واحد لو كومبليمون ديالو تيليشارجي باش عاد اونجستري سو فورم بي دي اف، ولا تمشي دير داك ادوب كرياتور في الامبريمونت الى اخره. اما الان ف اونجستري اون بي دي اف ولات كاينه. اذا اجماليا فما اذا الا بغينا نشوفوا هاد الواجهه هادي ناخذوا البرنامج الاكسل، فكما قلنا وهنا الي كونستيتيي نتاع دي زونغلي. كاين هنا اكوي، انسيرسيون، ميز اون باج، فورمول، دوني، ريفيزيون، افيشاج. طبيعه الحال هاد ديفلوبر بار ديفو ما تيكونش عندكم، تيمكن لينا راه كنت شرحتو شحال هادي. الا بغينا نضيفوه ولا نحيدوه تنمشيو لاكوي. بطبيعه الحال هنايا لي زوبسيون، هنا بيرسوناليزي لو روبون وتمشي تكوشي ديفلوبر ولا ديكوشيه باش تحيدو. داكور اوكي. اذا هنا دي زونغلي عندنا لاكوي الي كونسيس، هذا هو لو روبون ديالو. داك لو روبون مقسم لدي جروب او دي بلوك. هنا جروب بوليس، لالينيومون كاع لي زوتيليتي ديالو لالينيومون، هنايا لي نومبر، هنا لي ستيل، هنا فورمات سيلول، وهنايا لي زيديسيون. الا مشينا لانسيرسيون لو روبون كامل وفيه لي طابلو، هنا لي زيليستراسيون من لا فورم ايماج الى اخره. هنا لي جرافيك، لي جرافيك سبارك لاين، لي فيلتر، لي ليان، لي تكست. مشينا لونغلي ميزون باج، ها لو ريبون ديالها وها لي بلوك نتاع لا ميزون باج الى اخره. هادشي راه يمكن لكم ديروا ليه. المهم عندنا وهي الان الا دخلنا للورقه فهي بخلاف الوورد كانت تتبان لنا صفحه بيضاء، فهنا عندنا دي بتي لين، ومن تنكليكي في دي سيلول، بمعنى ان هاد الاكسل هو عباره عن خلايا، ومن تنبغي نسيزي راني تنسيزي في اون سيلول وتتكتب لي انا فين، بمعنى تنحدو هنا راني في دي 6 هي مكتوبه الفوق. مشيت لهنا و اف 5، مشيت هنا سو سون دي سيلول خانات، وهو مكون من عدد كبير من ليلين. تقريبا في 2007 كانت شي 63 ألف سيلول إلى آخره. دابا راه زادوا فيها، وكذلك لي كورون كانت شي 200 إلى آخره ولا 300 في 2007. دابا راه زادوا فيها، ما حافظتش بالضبط العدد ديالها، ولكن اللي مهم تيهمنا أننا عندنا دي سيلول تقدنا لي طابلوات اللي هما جد ضخمة، يمكن لينا نسيزيو فيها نتائج غادية بالآلاف الآلاف نتاع المترشحين ولا عناصر اللي بغينا نديروهم في دي طابلو. اذا هاد لي سيلول هما هادو بطبيعه الحال. هنا عندي لي فوي بار ديفو، راه تيعطيني 3 فوي، سي سكون ابل ان كلاسور كامل كونستيتيي دو 3 فوي.
بغينا نزيدو اون فوي ساهله، نزيدو هي من هنا فوي 4 فوي 5 فوي 6، هادو لي فوي. داكور. تيمكن لي انا هاد لي فوي نبدلو لهم السميه اون كليكون دروا ونديرو نعطيهم ان نو. داكور. ولا نمشيو اكوي، ومن الاحسن تعلموا هاد القضيه. هنايا فورما، وهنايا غونومي لا فوي. هاهي تتولي غريزي، يسيفي نكتب بحال دابا نسميها دي ان ونكتب. داكور. نخرج حياتي ولا سميتها دي، نكليكي فيه عاوتاني نمشي لفورما. اذا غونومي لا فوي نسميها مثلا دي دو. داكور. يمكن لي نبدل لا كولور ديالها، نمشي هي تماك فورما، وهنايا كولور دو لونغلي ونديرو مثلا بالاحمر. راهي نخرج نمشي لا فوي اخرى عاد تيعطيني هو لا كولور اللي ولات فيها انا. جو سوي اون في 3. هنا الا عندي دي سيلول وبغيت نكبر لا سيلول نديرها كبيره مثلا، نقد نفيزيون، سي سكون ابل لو فيزيونمون. نمشي لهنا، هنا عندي فيزيون فيزيوني. ها هي. ولاحظوا كليكي مزيان، ها هي. ويمكن ليا ندير لها ان رومبليساج عاد ديالها الى اذا ولات هذه كامله اون سيلول وحده بلو فيزيونمون. داكور. هنا بطبيعه الحال خصكم تعرفوا هاد اللي تتشوفوهم راهما سي سون دي تري فيرتويال، بمعنى الوقت اللي بغيتي تطبع راه ما غاديش يخرجوا، خصك انت تحدد. بمعنى مثلا بغيت ان طابلو ديالي، عاد تمشي انايا ندير لي هذا هو اللي دابا راه طابلو يخرج هادشي. داكور. ها هما. دونك هذا سي ان طابلو، هادوك الاخرين راهي فيرتويال باش تيغيديونا، سي سون دي تري نتاع لو غيداج. اذا تيكون هذه هي الواجهه نتاع الاكسل. بطبيعه الحال كانت عندكم تساؤلات في شي حاجه عليه، بطبيعه الحال حنا غادي نحاولوا نديروا بعض الاشياء اللي هي مهمه في الاكسل، اللي هو يعتبر من البرامج اللي هي نتاع لا بروغراماسيون بروغراماب، تنديروا فيه دي فورمول، نديروا فيه بزاف الحويجات، نديروا فيه جداول اللي هي ضخمه الى اخره، عمليات حسابيه، لي ماكرو، نديروا فيه مبيانات الى اخره. اتمنى لكم استفاده من هذا الموجز للتعريف بواجهه الاكسل 2010. الكمال لله وتحياتي.